السلام الدراري، سلام البنات، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. شحال ما درت شي فيديو في يوتيوب، طلع في 60 يوم تقريبا. دابا راه دخل رمضان في الشينوا، كما عارفين القضية كتكون صعيبة ديال بصح. دابا راه السحور، باقي السحور تقريبا 3 ديال السوايع. لقيتوني غادي نصايب واحد الطاجين ديال الدجاج، وما هو الدجاج ندوز العطريه ديالو، عاد نخلط بيدي. ها هو كيف ما كتشوفوا نخلط مزيان. نسيت واحد ال plan، نسيت الزيت البلدية. حيت ما درتش شي فيديو سمحوا لي وصافي والله، لكن ان شاء الله غادي نرجع للفيديوهات في يوتيوب. راه انستغرام راه كنلوح، واللي ما متبعنش في انستغرام يدخل عندي، راه داير صوي حمزة نفس السمية اللي داير في يوتيوب. الجلبان اللي كتشوفوا في هذا الكيس هذا شريتها من بيندودو، وحتى في طابو كتباع، يعني بلا ما نشريها ونقشرها وكذا، يعني كتجي واجدة. والثومه حتى هي، الثومه حتى هي كتجي مصايبه بلا ما نقشرها بلا والو. شوف الشينوا فيها شي حوايج ناضيين الصراحة، هادشي كامل كنشري غير اونلاين. المهم هادي هي البلاصة اللي كنطيب فيه كيف ما كتشوفوا. الدجاج ها هو، نزيدو هذيك البصيله الراق. الطاجين كيبان كبير ولكن راه هو صغير، ما كبيرش بزاف. ما هو الطاجين كيطيب كما كتشوفوا. دابا جهدت عليه مزيان، العافية درتها مجهده باش بقى يغلي، مورا عاد نقص منه وخليه يطيب على خاطرو. فاش جا باقي كيغلي، واحد الريحة طالعه منه راه ما يمكنش، طاب مزيان. هادي هي الخبز اللي كاينه في الشينوا، هي اللي كاينه. كاين واحد الخبزة مدورة بحال البطبوط، هي مزيانه، هذيك ما لقيتهاش كنقضي بهادي بحال العيش دايرة. بسم الله، ندوق واحد الطواجن هذا السحور ديالي. عرفت فوقاش ما ضربتش الجلبانه مع في الطاجين شحال هادي، شي 3 سنين دابا، حتى اليوم ما عادش في بالي. الحمد لله لقيتوني عاد السحور. الطاجين ما كملتوش كامل ولكن بقى غير شوية، حتى طاجين كبير هذا كيقدروا ياكلوا فيه 3 ديال الناس ولا جوج. شبعت الحمد لله. وواحد ال plan كاين في الشينوا، شنو هو؟ ماشي في الشينوا، في الغربة كاملة. رمضان راه كيدوز خايب ديال بصح، خايب خايب راسي، ما كاين لا اجواء لا والو. والحمد لله هاد رمضان هذا جا في العطلة، وجا في العطلة تقريبا ندوزو تقريبا نقول 22 يوم ديال العطلة. غنقراو في رمضان غير ديك 9 ايام ولا 8 ايام، يعني ماشي مشكل، حيت رمضان والقرايه ما كيتلاقاوش ديال بصح. اكثر الا كنتي قاري مع 8 وكنتي ساكن برا خصك تفيق بكري على الاقل مع ديك الساعة ونص باش تجيبها نيشان مع 8 ديال الصباح. نتوما عارفين الفيق بكري في رمضان راه شوية قاصح. هنا المشكلة ماشي رمضان كيدوز قاصح، رمضان كيدوز عادي اصلا. دابا كاين البرد راه ما كتحش كاع، ما كيجيك العطش لا جوع لا حتى شي حاجة. اول حاجة الاجواء ما كاينينش، ثاني حاجة ما تكونش ساكن بوحدك، ما كتجيكش الكان كاع ديال الطيب، تقدر تأذن وانت باقي ما كليتي، باقي ما طيبتي، باقي ما والو، كتخرج كتقلب شنو تاكل. واحد الاحساس اللي خايب، ماشي فحال حدا عائلتك كتلقى ماما كتقول لك اولدي شنو بغيتي تاكل اليوم، كتلقى الطابله عامرة بالعائلة، جميع المأكولات كاينين، ها الشباكيه، ها التمر، ها الحريره، ها الدجاج، ها الطاجين، ها اللحم بالبرقوق، ها الكرعين. انا راه ما كاينش داك الشيء كاع، نساو اللي عايجي نسا، فهمتي، عايز على قلبو عايجي. دابا رابع رمضان كندوزو في الشينوا بعيد على الدار، راه كارثة والله حتى كارثة. راه رمضان كيدوز خايب ديال بصح، بحال اللي ماشي رمضان، بحال اللي جيعان وصافي. والصلاة ما تنساوهاش، حيت انا راه شحال من واحد راه كيجي لهنا راه كينسى شي حاجة سميتها الصلاة، كينسى شي حاجة سميتها الله، كينسى شي حاجة سميتها رمضان. غتجيو لهنا تخلطوا ببنادم اللي زوين، ماشي بنادم اللي خايب. هذه نصيحة نعطيها لكم، حيت راه هنايا راه ساهل باش تمشي في طريق الهوية، طريق الخايبة، حيت ما كاينش اللي غادي يقول لك لا هذه خايبة هذه زوينة، انت راسك فهمتي. وعائلتك باباك وماماك وخوتك راه ما كيشوفوكش، يعني عاد تكذب عليهم وعاد تيقوك وكذا، يعني لمصلحتك وصافي. الا كنتي غادي في الطريق ديال الله كتكون حياتك مزيانه، الا ما كنتيش غادي في الطريق ديال الله غتكون حياتك عادلة. كنتمنى تكونوا كاملين بخير. بقيت جيت للخدمة، فقت بكري ونعست مع الطال، نعست مع 4 ديال الصباح وفقت مع 7:30، وكنحس راسي مبوق. المهم دوزو معايا النهار ديال رمضان كيفاش كيدوز، عرفتي عيني ما كنحسش بهم والله، كنحس بهم بحال ما كاينينش. هادي هي البلاصة اللي كنخدم فيها التصوير. جا الوقت ديال الغدا، هما غادي يتغداو وانا غادي نتفرج فيهم. شوفوا شحال ديال البشر فاطر، ما يمكنش. مليار 400 مليون، مليار و450 مليون كاملين فاطرين. المسلمين في الشينوا كاين 50 مليون، وحتى ديك المسلمين في الشينوا الاغلبية ديالهم كيكونوا فاطرين. عرفتي كنحس براسي king في وسطهم، قسما بالله كنحس براسي king king، والله حتى king. بدنا البلاصة، قبل كنا في ال office كنصوروا، دابا غادي نروح للدار كارينها، ال office كاريها غادي ليها باش نصوروا فيها حتى هي. المغرب باقي ليها واحد تقريبا 3 سوايع وتأذن. هنا كتأذن مع 5:54، كل نهار كتزيد واحد 30 ثانية ولا 50 ثانية بحال هكاك. النهار الأول كانت كتأذن مع 5:45، دابا وصلت حتى 53. ماشي الدور ديالي دابا نخدم، جيت نرتاح في هاد الناموسية هادي حيت فيا النعاس. نعست مع 4 وفقت مع 7:30. راه كنحس بحال شي نهار في شكل، ما عرفتش شنو هو الاحساس اللي كنحس به دابا قسما بالله. عشرين هما صحاب. جيت لواحد البلاصة كتفتح غير من New Year ل New Year، باقي غير واحد 3 ايام وتسد. كاين واحد البرجر ناض غنمشي نقصي فيه، فرقوا المغرب. غادي نلقى هاد البرجر هذا الثمن ديالو 59 كوان، غالي بزاف الصراحة، لكن غنقصيه. غنشوف المذاق ديالو كي داير ونشوف الطريقة كيفاش غادي يصايبو. الطريقة ديال البرجر الدراري، هاد البلاصة هادي فيها واحد البرد راه ما يمكنش. خاصني نسيت الخدمة وعيان، غنقص هاد البرجر هذا. المهم ندور شوية ونوريكم الاجواء. دابا كنحس شوية الاجواء ديال رمضان كاينه هنايا الصراحة، واخا كلشي فاطر ولكن عادي. شوف الدراري هاد البرجر هذا عامر فرماج راه ما يمكنش بالله، ولكن المشكل ما يتخشاش في الفم، هذا هو المشكل. عرفت الدراري جي نضرب باربيكيو مورا ديك البرجر، داك البرجر ما شبعنيش. هنا كاين 10 ديال القضبان ب 38 كواي، وهنا كاينه تقريبا 2 خبزات، المهم نتوما عارفين الخبز ديال الشينو كيفاش كتكون. وكاين البصله الطويلة ها هي، هذه 15 كواي. بيتزا فيها اللحيمه والبصيله، الصراحة لذيذ والله. شوفوا احسن باربيكيو كاين في الشين هو ديال تيبو، واحد المدينة كاينه في الشينوا جات في province ديال شاندونغ سميتها تيبو، عندهم احسن شوا كلشي كيقولوا. غتسول اي شينوي في الشينوا يقول لك احسن شوا هو ديال تيبو.